السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باختصار شديد، من منطلق الحديث القدسي: الجنة تحت أقدام الأمهات. نعم، أدرب مقام الأمهات كبير. شوية أصواتكم شباب. نعم، أدرب مقام الأمهات كبير، لكن هالمسألة أنشدكم عليها. إذا كل أم تحت رجليها جنة تصير، إذا كل أم تحت رجليها جنة تصير، جاء أم البنين اش جوا رجليها. صلوات على الأصوات. نقرأ شيء حشد، أعطينا مجال حجي. حرامات ما كان الحشد بالطف، حرامات كان اختلفت هواي الحسابات. إذا ولد الولاية العصائب والسرايا، الفيلق والكتائب وانصار العقيدة، إذا موجودة كل هاي اشتظن ما يوصل الماي. لو زينب تريد مسبية هيهات، حرامات لو كان الحشد موجود يا ناس. وتخيل وزير الحرب عباس، الحشد ويقود عباس، منو اللي يقدر ليا ناس؟ الأسود الحيدرية داسوا عالمنية، اشتضين زينب تريد مسبية هيهات، حرامات. وباختصار إلى مولاي أمير المؤمنين، بس محتاجين من الحضور أنه يشاركون، يردون أو يصفقون. كيف؟ أي والله خلي يصفقون، ما يخالف. هي كلمة وبعد ما عيدها، جنة ما فيها علي ما ريدها. هي كلمة وبعد ما عيدها، جنة ما فيها علي. هي كلمة وبعد ما عيدها، جنة ما بيها علي ما ريدها. شوفتك يا بالحسن أحلى من جنة عدن. اي جنة ما بيها علي ما ريدها، جنة ما بيها علي. اي بوسط عيني علي رسمك يعيش، حتى عيني بهاي عيني شافتك. لو نطق باسمك يا ابو حسين اللسان، اقصد لساني وابوسه بشفته. لان بيان علي صرت دوم اشتاق لي، جنة ما بيها علي ما ريدها، جنة ما بيها علي. اي جنة ما بيها علي ما ريدها، جنة ما بيها علي. كثر ما نادى للأصحاب، ما بيكم حيل شوية الصف ما يخالف، نهوس نهوسه ونختم. كثر ما نادى للأصحاب بحصوت النبي بهالصوت، منه اللي يطب للميدان رد عليه صدى من سكوت. بس حيدر ابو الحسنية رافع يمنته للموت، بس حيدر ابو الحسنين رافع يمنته. للموت دق ايده بصدره وقال انا، دق ايده بصدره، دق ايده بصدره وقال انا، دق ايده بصدره. الحضور تقريبا كبار بالسن، لعله ضايجه. الشباب ايش بيهم؟ ماشي ماشي. قال انا ونعم من قال، كون الشر ارد بشر، ومو من شيمة الكرار لو قال انا يتعذر. عن العامرين نشدوه رد على النبي حيدر. قالوا له وين وديته؟ عمرو بن عبد الود قبل دقيقتين كان هنا. قال لهم سلمته بيد الدفانه، سلمته سلمته بيد الدفانه، سلمته سلمته بيد الدفانه، سلمته. دفن راس الشرك حيدر وفات بزود افعاله، او ظل اسطوره للاجيال قدوه وفعل اشباله. اللي ينكر نور حامل جار كوني يكذب ظلاله، اللي ينكر نور حامل جار كوني يكذب ظلاله. شمس الله شلون تغطيها، شمس الله شلون. صافقة من عندكم راح تفشلونا ويا منشد. قل هي الجنة هيته وتعبر على القنطرة، قل هي الجنة هيته وتعبر على القنطرة. لو اللعبة بلدية تريد منك تذكرة، مثل البلدية مالتنا. بلا علي تلقى الله كاتب لافت على المعبرة، الموش ويا يرد بالعبرة، الموش ويا يرد بالعبرة. حتى نختم آخر هوسة. مو من أجل قدسيته بيت الله يغطونه، بس يردون ذاك الشق عن العين يخفونه. مو من أجل قدسيته بيت الله يغطونه، بس يردون ذاك الشق عن العين يخفونه. كل ما هل رجب بالبيت صوت الله يسمعونه. البيت الحيدر سويته، البيت الحيدر.